تقول الشعرة نضده وتزهره وتورده، أتجيد القول تزينه بجمال الفكر تزوده. أتقول الشعرة نضده وتزهره وتورده، أتجيد القول تزينه بجمال الفكر تزوده. أتقول الشعرة نضده وتزهره وتورده، أتجيد القول تزينه بجمال الفكر تزوده. تختار صديقا من نجوم بالحب صدوقا توجده، والصدق أمان في عجب. تستحي منه الملائكة. فالنبي عليه الصلاة والسلام قاعد يا أصحابه، كان فخذه شوية من كشف لما نفعل عثمان سكر. قال لي رسول الله، قال ألا أستحي من رجل، أستحي منه الملائكة. يرشده للقلب دليل يرشده. أتقول الشعرة نضده وتزهره. عالج السبب اللي سوالك الحياة وكرر. تزينه بجمال الفكر تزوده، والعقل أمير. الناس تشوفني زين، تشوفني شين، تشوفني حلو، كيف مشكلتهم؟ مش عليها. والعفة تاج يا ولدي، نور للقلب توسده. تحجم عن إظهار الشيء أمام الآخرين. فقالوا لي إذا أنت عندك خير وما طلعته سموه حرج أو خجل، وإذا عندك شر وما طلعته سموه حياء. في النهاية الحياء واحد. الله يقول لك استرعد، هو غلط استرعد. صراحة الحماس، احنا ما توقعنا الفوز، كنا فاقدين الأمل صح، بس قلنا شو نسوي بعد لعبة، وعلى آخر مليمتر فزنا. يعطيك العافية. اللي يوقف هني ويلقف 10 أشخاص ياخذ 10 نقاط. للعلم لنا سندا صرحا للمجد نشيده، صرحا. أحب تتهم الناس في أعراضها. ما يحتاج يقول، انت شايف النفسية، شايف التضحية اللي عندهم، وشايف الاقدام والشجاعة، ما يحتاج. أتقول الشعرة نضده وتزهره وتورده، أتجيد القول تزينه بجمال الفكر تزوده. أتقول الشعرة نضده. المرونة معناتها حركة المفاصل الواسعة، مثل انك توقف تثني تلمس الأرض مثل ما سوينا مع فهد، هذا اسمه مرونة. بجمال الفكر تزوده. أتقول الشعرة نضده وتزهره صديقا من نجوم بالحب صدوقا توجده، والصدق أمان في عجب، وترى الأخلاق